قرية تيبودا جات تقريبا على بعد ساعة ديال الطريق من الناظور، كتطل على البحر الأبيض المتوسط ودايرين بها des falaises. تيبودا قرية ساحلية جات في منطقة الريف، كتبعد على مدينة الناظور ب 60 كيلومتر تقريبا. جوها غزال على طول العام، والمناظر الطبيعية اللي غتمتعوا بها هنايا ما كاينش بحالها. سكان تيبودا كيعيشوا بالموارد الطبيعية ديال المنطقة واللي مبنية على الفلاحة والصيد. البحر ديالو ما غارقش، حتى المبتدئين كيقدروا يعوموا فيه. على بعد كيلومترات من ال village غادي يمكن لكم تكتشفوا le Cap des Trois Fourches او راس ورك، un promontoire montagneux او نتوء جبلي داخل ب 20 كيلومتر في وسط البحر الابيض المتوسط، واحد من اجمل المواقع والمناظر في شمال المملكة، وموقع عنده اهمية بيولوجية وايكولوجيه ومصنف ضمن لائحة رمسار. Le Cap des Trois Fourches ما معروفش بزاف والزوار ديالو قلال، المناظر الطبيعية اللي فيه خلابة. إلا كنتم من عشاق الطبيعة وعزيز عليكم الهدوء، تيبودا avec ses plages sauvages، مغاراتها وجبالها هو أحسن مكان تقدروا ترتاحوا فيه. الشواطئ اللي كتحيط بتيبودا و le Cap des Trois Fourches من أجمل شواطئ البحر الأبيض المتوسط، واللي كيزيد من جمالها الجبال اللي دايرة بها والمناظر الطبيعية الجميلة. شفتوا على طبيعة وعلى مناظر كتسخر بها بلادنا؟ إيوا ما تنساوش تساراو وتمتعوا ببلادكم، وحنا غادي نتلاقاو قريب dans le Maroc que j'aime.